السلام عليكم، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم توجور لا بوتيك ماسي المركز التجاري المنار تيبازا. بون بسم الله، اليوم رانا لو 10 جوان الخميس. جبنا لكم بضاعة شابة وكاين لي موديل اللي عاودناهم اللي كانوا ناقصين زدنا جبنا منهم. المهم كملوا معنا الفيديو. كاين السومة دائما السومة وجديد. بون بسم الله نبداوها بهذه الكومبينيزون شابة جامسوت شباب موضة شباب بزاف. دخلوا فيه بلوتو 5 كولور. لي مودا كاع شابين والسومه طريه. السومه 180 الف. نبداو بهذه لا كولور شابه بلو مودا سيدي طاي ستوندار حاجه شابه بزاف. ولي كولور تاعو دوك شوفوهم كاع شابين كاع لا تشيتشي سيدي طاي ستوندار والسومه 180 الف. موديل ضربه مودا شباب بزاف. هذه اللبسي وما تخافيش. دخلوا فيه 5 كولور برك. بصح السمانه الجايه ان شاء الله يكونوا فيه حتى ل8 حتى صديبون. بون وهذا الموديل عاود دخلنا بصح دوماج النور تاعو ما كاش. هذاك اللي كنت تحوسوا عليه لي كولر دخلوا فيه 7 ولا 8. وحده زوج ثلاثة 4 5 6 8 لي كولر دخلوا فيه بصح نوار ما كاش. والله غير نوار ما اكزيستيش. ديزولي اللي كانوا يحوسوا عليه اللي داروا كومون تاع نوار تاعو ان شاء الله تسمحوا لنا. بصح لي كولر ثاني الاخرين شابين. واش دي كولر ديتي لي كولر حاجه تاع الصيف طوندونس. لي كولر حلوين. والسومه 180 الف 180 لا كومبي. موديل شباب بزاف خدمناه ما شاء الله. هكا وهكا. السومه 1800. نكملو توجور في لي كومبين. راه معايا بون شويه. كاين هذا الموديل اللي خدمنا فيه الروبا تاعو بالسبته تاعو غوتشي حاجه شابه بزاف. موضه شباب ولي كولر فيه واحد 7 ولا 8 لي كولر. مهم موديل الطرطيق موضه شباب بزاف. كاين هذه لا كولر. كاين نوار هذا تاني كيف ها كومبين جامسوت. كاين بلو جين. كاين الروز الفار. كاين ودي لي كولر كاع لا تشيتشي لي كولر كاع شابين. والسومه 180 الف. موديل شباب بزاف ودخل جديد. كنا خدمنا في الروبا تاعو ثاني عاودناها دوكا دخل في لا كومبي. وكاين دوكا الاوني ثاني بالسبته تاعو غوتشي الله. والسومه 180 الف توجور. هذا دخلوا فيه 5 كولور ولا 6 كولور. لي موديل قماش شباب بزاف. ولا ديكوب تاعهم ما شاء الله سيدي طاي ستوندار لباسين من 38 ل 44 ماكسيموم. 46 ما يلبسوش. هذه سي بون. واحد زوج ثلاثة 4 5 6 لي كولر. دوك نعاودو نروحو للروبا هذه الشابة. هذه عاود دخلت بقوة. دخلوا لي كولر في 9 ما ندخلوش كاع باسكو كانوا فيها 13 كولر 13 كولر. بصح دوكا دخلوا غير 9. بصح كاع 9 ثاني هذوك الاخرين شابين كاع. جبنا لكم غير لي كولر شابين. والسومه تاع الروبا هذه 200 الف 200 هذا موديل شباب بزاف. ماركه. ولي كولر تاعو كاع لا تشيتشي كاع شابين ما شاء الله. موديل ولا اروع. وجبنا الموتيف جديد دوزيام موتيف قماش واحد. دوزيام موتيف شباب بزاف. كيف لا ميم ديكوب. الموتيف يتبدل. والسومه وحده. قصحونا في البارطاج. ولا بوتيك تاع ماسي جايه في مركز تجاري المنار تيبازا. رانا في الريتشوسي في الان القديم. في الريتشوسي قباله روحي سور لاغوش. وكاين داروا لنا فتحه جديده. دخلي في لو 2 تلقاي كراج من هنايا كيما لي زيسكالي تاع المارشي وكاع. المهم رانا هنا باينين. كي تجي هنايا وحوسي على بوتيك ماسي يوريوها لك سهله مهله. هذا الموديل نعاود نوليو الموديل هذا شباب بزاف. والله شباب بزاف. مام لا ديكوب تاعو هايله. المهم لي روب اليوم كاين لي روب شابين. السومات 200 توجور كيف 200 الف. وزيد كاين هذا الموديل ثاني ضربه. هذا بليت تجي بليطاي من 38 ل 44.
38 44 لي كولر كاين واحدة زوج ثلاثة كاين 4 كولر فيه. لي موتيف يتبدلوا. السومة واحدة 200,000 200 موديل شباب بزاف قوة. احنا نجيبو غير الحاكم. والسومة سومة الارض ندورو بالصف. كاين الباج وكاينه لاغريز. والسومة 200,000 200,000 هذا الموديل كاع 2000 دينار. وكاين هذا الموديل شباب الواعر يودي لا طوندونس. هذا الموديل صح شباب. هذا الموديل دخلنا في جديد حاجة شابة بزاف. ماركة وفي لبستوه تجي توب. ومن بعد نديرو في المانكا ونديرو لكم تصاور في لي ستوري في لاباج تاعنا بوتيك ماسي المانا. بون لي كولر فيها باك شحال فيها هذا فيه بزاف لي كولر. واحدة زوج ثلاثة. ودي لي كولر تاعو كاع حلوين سي دي طاي ستوندار. والسومة 180,000. هذا الموديل 180,000. ودي موديل شباب بزاف. موديل دخل جديد حاجة شابة قماش شباب ما شاء الله. ولي كولر تعياو من لي كولر. ودي لي كولر كاع ما شاء الله كاع حاجة شابة نوار خلاص درناها. ومازال فيها لي كولر بزاف. اللي كاينين هنايا كاينين سينو الاخرين اون فوا كي تجيو عندنا الحانوت تلقاوهم لي كولر. شحونا برك في لي بارطاج لي كومونتير شابين. دعمونا بلي جيم بلي لايك. ماشي تهلاو كامل. ماشي تهلاو. جماعة اليوتيوب يتهلاو. جماعة فيسبوك ماشي تهلاو كامل. كان والو. بون هنايا لي روب كملنا. وين نروحو لي بول دي شوميزي. جبناكم دي شوميزي شابين سلعة تاع فرنسا حاجة شابة بزاف. والسومة ثاني سومة هبل 180,000. هذه فيها 4 كولر كاينه نوار. يودي مودا شباب بزاف ستوندار بصح يلبس مليح. لا فينيسيون ما شاء الله. موديل بزاف شباب. والسومة 180,000 180,000. يودي لي مودا كاع شابين. دوزيام موتيف اللي جاي بالدونتال من الفوق. هذا فيه 5 كولر بلون. كاين البوردو كاين نوار. موديل جاي بليسي من تحتها وجاي جو دونتال من الفوق. موديل شباب بزاف. اليوم رانا فاتحين من 9 حتى 8 تاع العشية الخميس. وبالجمعة نخدمو مرسلات الجمعة. هذا وين انا نسطالي والله غير عيينا. رقد مرقدناش وربي يعاوننا وخلاص. هذا ثاني موتيف واحد اخر. هذا مفتوح من هنايا جاي بلاستيك موديل شباب بزاف. سومة كاع هذو 180,000. مازال جايين لي بيل ثاني ضربة. شحال الوقت عمي باش ناقصي ديرو شويه؟ 8 دقايق 8 مينوت باش ما نطولوش عليكم باسكو الفيديو كي يكون طويل على بالنا بلي تزابي تريشيو. وكاين هذا الموديل ثاني طلاشيتشي سلعة تاع فرنسا حاجة شابة بزاف. لي كولر حلوين فيه 2 كولر. لي طاي جي اس ام ام ال فيه 2 طاي بصح لباسين. هذه ديجا لا طاي صغيرة تاعو. والموتيف شباب بزاف. دوك نوريكم الموتيف في اليدين شو كيفاش جاي الاستيكي من هنايا حاجة شابة بزاف. وسومة 180,000 سلعة فرنسا ولاشيتشي والماركة. وكاين تاني هذا الموديل دوزيام موتيف تاني شباب بزاف. هذا يجي مفتوح من القدام الاستيكي من تحت. اليدين يجيو عراض امتري طوندونس. اليدين تاع يجيو عراض امتري طوندونس. وكاين هذا تاع الساتان فيه 3 كولر ضربة. هذو كاع لي موديل دي شوميزي كاع 180,000. سومة شابة بزاف. هذو تاني تاع الساتان شابين بزاف وبلي طاي. هذا يجي فيه اس ام ال فيه 3 طاي. وكاين لا كولور هذي شابة طوندونس الواعرة. لي بيل تاع الساتان حاجة شابة بزاف. والسومة 180,000 توجور 180,000. مثلا هذا الموديل فيه 2 كولر.
هذا ثاني واعر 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 شباب بزاف. طاي اوت تلبسي وتزيدي اختي. عين ولا عين ولا غدرة وتتلف. دوكا نروحو لي زونسومبل. لونسومبل هذا حاجة بلا ما نهضرو، هو يهضر موديل يهضر وحده. لي كولر فيه وحده زوج. دوك نوريكم نديطايو حبة الاخرى ونديطايوها 3. يودي لونسومبل هذا واعر بزاف شباب. نوار كاين الروز. المهم لي كولر فيه لي كولر ضربة كاع شابين. السومة 180,000 لونسومبل 180,000. هذا ماشي لي زونسومبل هذوك مطلسين، هذا الموديل مفقود. لي كري تاعو شباب بزاف. كاين في الروبا كاين في لاكومبين وكاين في لونسومبل. هاد القماشة شباب بزاف. الروز انا غير يطيح على بالي. خلاص يوسف ما قدرت. هاي بالاخر بكورة والله ما قدرت يا عمي. دي طيبة. دعونا غير بالخير. دعوي الخير. هذا ما كان. هذا ما كان. او البونطالون تاعو بونطالون كاع يجي نوار في البلا في النور بليتو. يجي نوار واللو تاعو شوف كيفاش يجي. يودي موديل ضربة الصح شباب بزاف. هاد اللونسون خدمنا خلصنا زنجمنا منه. وهذا مفقود ماشي الاخرين. دوكا نروحو للجيلي. جبناكم لي جيلي تاني حاجة شابة. والسومة 150,000 جايين مونش وطوال ولا فينيسيون الله والافلور. فيهم 4 موتيف. 1 2 3 ان شاء الله كل هذيك يشحلوها. 4 فيه 4 موتيف. وكاين الاخر فيه 5 لي موتيف الله اعلم. هذا تاني كيف شباب بزاف. فيه 5 موتيف. جيلي حاجة شباب بزاف. السومة 150,000 150,000 150,000 ويجي طويل مستور. جاي مونشلون ماشي 3 كار كيما الموديل الاول تاع 100,000 اللي خدمناه. لا هذا جاي مونشلون موديل شباب بزاف. والسومة 150,000 150,000. يوسف هذا واش كاين جيلي هاك؟ مازال ليكات. اللي كنت نسيتها انا. دوكا نروحو ليكات كرون طاي. لاباش ورايا حاج. انا بعد معقل. بون ليكات كاين ليكات تاع 180 دخلوا فيها لي موتيف نوراوكم هكا غير فيت. لي طاي يجيو من 44 ل 52. دخلنا هذا الموتيف جديد. لي موتيف بون تاع ليكات كاع جدد وكاع كرون طاي. هذه فيها 3 كولر. 1 2 اي لا 3 كولر تاعها. والسومة 180,000 لي طاي 44 52. وكاين هذا الموتيف. القماش ثاني تحت اخر. هذا فيه لي فيه لي كولر نوار فيه لو ميل الروز والبلو والباج. لي طاي يجيو كيما قلنا لكم 44 52. وكاين هذا الموتيف ثاني كيف هذو بصحين فوق يجيو الحانوت باش تشوفوهم باسكو دوكا ما عندناش لاباش كيفاش نهبطو وباش الفيديو ما يجيش طويل. وهذا ثاني كيف كولارا وكاين البلو. بون هذا واش كاين اللي كات كاع 1800 ولي طاي كرون طاي مولفين نخدموهم. ومرحبا بكم والسلام عليكم.